ساقيني علاش تفرح بمزيها وانت بك المال وانا به الهولة. يا محمد ولد الحاج بوداود خويا شوف كاس الخمر ما دار فيا وراجل هذا ما ودرت التليفون. با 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 با. دحان خوياكم بعد القاسية ورشدت برية ومطلية بحمام في سهم المغبون. اللي صغيرة ومريولة وما تفهميش الدنيا علاش تغبني اللي يكون يعشق فيك علاش. يجي النهار اللي تخلص راه في خاطرك. الحسين ولد الحاج بن زيان وراه في خاطر ولد الحوض نور الدين حبيبنا ياك والحباب الزينين. وفي خاطرك محمد ولد الحاج بوداود تاع بن عمار ديت المكمل ويحيى غاشي بن عمار حبابك وما يبغي ولد الحاج محمد وما يحب وما يبغي. Éditions أحلام تقدم الشيخ قويدر والمرحوم المشاركة الشيخ بابي والشيخ كمال. هذه خاطرك محمد والحاج بوداود والشيخ دحان، خاطرك الحسين والحاج زيان ونور الدين ولد الحوض، في خاطر حفيظ القيلي والله يطلق سلاح الطيب القيلي. هذه من عند محمد ولد الحاج بوداود تاع المكمان بن عمار. الله يخلف يا حمزة خويا الله يخلف. أشعر مخبل سيدي، أشعر مخبل كمال، أشعر مخبل يا سيدي الزين يهبل. والزين الخمري يا سيدي، والزين الخمري، الزين الخمري يا بابي يا كابر بدوية. والزين كامل، والزين كامل، الزين كامل يا دحان رايح يتمايل. مولاة الخانة اختي، مولاة الخانة، مولاة الخانة يا اختي في عيونك نعسانة. من تلبس الابيض يا سيدي، من تلبس الابيض، تلبس الابيض يا سيدي وكي الشمعة تزهر. كي الشمعة تزهر يا دحان تنزل المعسكر. كي الشمعة تقدي، كي الشمعة تقدي يا سيدي، الشمعة تقدي يا سيدي للزين سعيدية. منين تلبس الأحمر يا سيدي، منين تلبس الأحمر، منين تلبس الأحمر يا دحان الوردة تزهر. منين تلبس الأصفر يا سيدي، منين تلبس الأصفر سيدي، منين تلبس الأصفر يا سيدي كل وارة تزهر. أختي وعينك كبار ويلي، وعينك كبار أختي، عينك كبار ويلي وتليقي في الدار. والزين كامل حمو، والزين كامل، والزين كامل ود الحاج بودة وتريح يتميل. هاك الشمعة تظهر، هاك الشمعة تظهر، هاك الشمعة تظهر يا سيدي الزينة معسكر. تقدي سيدي كي الشمعة تقدي كي الشمعة تقدي يا سيدي الزين سعيد.